شو بيك لك خاي محمد؟ لك عيفني بحالي خيي، كرمال الله عيفني بحالي. ايه مالك شايف عنا هون باللبنان وين ما بتروح بتلاقي سوريين، وين ما بتروح. لك ملينا منه يا اخي، ملينا منه، خليه يروح على بلادهم. طول بالك نخلص من هون. الله يخلصنا من هالسوريين. طيب شو من حيطة البراد هون لك خيي؟ شو عرفني؟ وسخ كمان. شبيك لبيك المارد بين ايديك، ما بتمنى. منو انت؟ انا المارد صاحب البراد. المارد بذات نفسه عندي؟ المارد. لك جيتو الله جابك. طوب وتمنى. بدي منك ما تعيف ولا سوري عنا بلبنان هون، كلتهم تجمعهم وتحطهم بمغارة وتحرقهم، تشعلوا النار. طيب طلبك مستجاب، هلا رح اجمع لك كل اللبنانية وحط لك اياهم بالمغارة واحرقهم. لك يا دلة، مش اللبنانية خيي، عم قلك السوريين. طيب اللبنانيين. يا دلة، انت شو جنسك؟ انا سوري. سوري. لك يا سوري. انا سوري. وانت لك شو بدك انت؟ انا بحبكم ونحن ما بنحبك يا كلب.